اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات سوشيال ميديا ماركتنج. زي ما اتفقنا بقى في سلسله حلقات السوشيال ميديا ماركتنج هنتعلم ازاي ناخد البراند او البيزنس او المشروع بتاعنا سواء كان على الانترنت او في ارض الواقع ونسوق له على منصات السوشيال ميديا. اما في حلقه النهارده فهنتكلم عن الكونتنت او المحتوى، وهنتكلم على اقوى طريقه لبناء جمهور على الانستجرام حاليا وهي الريلز، وايه هي اهميتها في الوقت اللي احنا فيه بالنسبه للبرنت اون ديماند، وكمان اهم الادوات اللي ممكن تستعملها في بناء ريلز احترافيه في مجال البيزنس بتاعك مهما كان. فعايزك بقى تركز معايا الحلقه دي لان حلقه النهارده هتكون قويه جدا. يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة فأنا بعمل كورسات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص التسويق الإلكتروني والطباعة عند الطلب أو البرنت أون ديماند. فلو حابب تعرف أكتر عن التسويق الإلكتروني أو الطباعة عند الطلب ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. من اول ما ابتدينا كورس السوشيال ميديا واحنا بنتكلم عن الانستجرام، اتكلمنا على انواع الحسابات وازاي تختار اسم البراند بتاعتك، واتكلمنا عن ازاي نعمل لوجو مجاني وازاي نكتب البايو للحسابات، واتكلمنا على ادوات اختيار الهاشتاج وازاي تكتب الكابشن او البوست بتاعك. فلو فاتك اي حاجه من الحلقات ديت فارجع اتفرج عليها علشان تستفيد. زي ما كلنا عارفين ان المحتوى او الكونتنت هي مجموعه من البيانات اللي بتتقدم للناس على هيئه حاجه من اربعه: فيديو، صوره، مقال او تسجيل صوتي. فانت بتشوف ايه نوع المحتوى اللي يناسب المجال بتاعك وايه هي المواقع اللي بتلائم نوع المحتوى دوت، وبعد كده بتنشره بافضل طريقه وبجوده عاليه. وبعد ما بتقدم المحتوى بقى مهما كانت هيئته هتبتدي تجذب ناس مهتميه او معجبه بالمحتوى بتاعك ده، ومن هنا لازم تبدا تبني علاقات مع الناس معجبه بالمحتوى بتاعك. وكل ما هتنزل محتوى قيم يضيف فعلا فايده للناس العلاقه بينكم هتبتدي تقوى والناس اللي بتتابعك هتبقى اكتر. وهي دي افضل طريقه انك تبني مشروع او بيزنس ناجح، لان الناس بتتعامل او بتشتري من الناس اللي بيحبوهم او بيعرفوهم او بيثقوا فيهم او في منتجاتهم. فكل ما يكون في علاقات كويسه بينك وبين الناس كصاحب بيزنس او فريلانسر او حتى كانفلونسر، فاحتماليه ان هم يتعاملوا معاك ماديا هتكون افضل بكتير. في بداية الحلقة احنا قلنا ان الريلز هي اقوى طريقة لبناء جمهور على الانستجرام حاليا، ودي حقيقة فعلا. الريلز من اقوى الادوات الموجودة في مجال التسويق الالكتروني في الوقت اللي احنا فيه ده، والحقيقة ده بيرجع لاكتر من سبب. اول حاجة الريلز هي فيديوهات قصيرة موجودة على الانستجرام، فدي ما بتديش فرصة كبيرة للكونتنت كريتور ان هو يعمل فيديو كبير، وبيضطر ان هو يوصل الهدف او الفكرة بتاعته في فيديو قصير من 15 ل 60 ثانية، فطبعا بيبقى مشاهدته اسهل بكتير للمستخدمين او للناس اللي بتتفرج على الريل دي. تاني سبب هو ابعاد الفيديو نفسه، بياخد شاشه التليفون كلها او شاشه الجهاز كله، فبالتالي بيديك فرصه احسن انك تشوف تفاصيل اكتر في الفيديو من الفيديوهات اللي كانت بتستعرض على الانستجرام بشكل طبيعي. تالت حاجه وهو التفاعل على الفيديوهات دي من ناحيه المستخدمين اسهل بكتير جدا من التفاعل على الفيديوهات العاديه، لان كل اللي هو محتاجه هيعمل سوايب اب، هيقلب على الفيديو اللي بعديه، سوايب اب على الفيديو اللي بعديه، يعمل لايك او كومنت، كلها في مكان واحد اسهل بكتير جدا من الفيديوهات او السيستم اللي كان موجود اصلا على الانستجرام. طبعا هيجي واحد يقول لي طب ما الحاجات دي موجوده على التيك توك وحاليا كمان موجوده على اليوتيوب في الشورت فيديوز، طب ايه اللي بقى خلى الانستجرام او الريلز من اهم الادوات في مجال التسويق؟ الحقيقه يا اخي الكريم السبب الحقيقي في ان الريلز من اقوى الادوات حاليا وهو صراع الشركات. وخليني افهمك ازاي. زي ما اتكلمنا في حلقه التعريف بمواقع السوشيال ميديا، الانستجرام عانى كتير جدا اول ما التيك توك طلع، لان هم فقدوا جمهور كبير من المستخدمين والكونتنت كريتور اللي كانوا عندهم اصلا، لانهم طلعوا بفكره كانت جديده في وقتها وهي الشورت فيديوز وسهوله التعامل مع الشورت فيديوز ديت سواء كان في التسجيل او حتى في المشاهده. فده خلى الانستجرام تدخل المنافسه مع التيك توك وتبتدي تعمل حاجه جديده وهي الريلز. وطبعا كاي كونتنت كريتور سواء كان بيزنس او انفلونسر هو محتاج لما ينزل كونتنت او محتوى على السوشيال ميديا ان في ناس كتير تبتدي تتفاعل مع المحتوى ده بلايكس وكومنتس وفيوز. ولان الانستجرام زي ما قلنا لسه داخل المنافسه مع التيك توك ومع اليوتيوب في الشورتس، لازم يجذب اكبر عدد من الجمهور، فبيتيح للناس الكونتنت كريتور او اللي بتعمل محتوى بالريلز ان هم يظهروا الفيديوهات ديت على اكبر عدد ممكن من الناس. وهو ده السبب الاساسي اللي خلى الريلز احد
اقوى ادوات التسويق. فلو انت لسه بتبتدي تعمل براند او عندك براند على السوشيال ميديا او على الانستجرام، فما تنساش ان الريلز هتكون سبب اساسي ومهم جدا في بناء جمهور على السوشيال ميديا او على الانستجرام، او حتى زياده مبيعاتك على البيزنس بتاعك. طبعا بما اننا اتكلمنا على اهميه الريلز في التسويق على الانستجرام، ما ينفعش اسيبك وامشي كده من غير ما اقول لك على اهم اداه ممكن تستعملها في انتاج ريل احترافيه في مجال البيزنس بتاعك، وبالاخص في البرنت اون ديماند. والاداه دي يا اخي الكريم هي بليست. تعال نشوف بقى نستعملها ازاي. هنفتح بقى موقع placeit.com وهكتب لك اللينك تحت في الديسكريبشن، وتقوم نازل على اخر الصفحه تحت في اخر الموقع خالص، وتقوم ضاغط على كلمه free templates. بعد كده يا اخي الكريم هتيجي تدور في القائمه اللي على الشمال هنا، وتدور على انستجرام ستوري تمبلت. انستجرام ستوري تمبلت هيفتح لك صفحه زي دي يا اخي الكريم. واكيد واحد هيجي يقول لي ليه ادور على انستجرام ستوري تمبلتس واحنا بنعمل ريلز؟ هقول لك يا اخي الكريم لان ابعاد الريل هياها نفس ابعاد الستوريز على الانستجرام. فدي طبعا فرصه حلوه جدا انك تستغل الموضوع ده في ان انت تعمل ريلز احترافيه من على موقع بلايسيت. هتيجي بقى بما اننا شغالين في مجال البرنت اون ديماند، وهتلاقي فيه حاجات كتيره هنا بتساعدك على بلايسيت، وهنختار اي قالب من اللي موجودين هنا. طبعا دي فيديوهات احترافيه، شوف بالمنظر دوت تلاقي فيه عناصر وحاجات بتتحرك بمنظر احترافي، هتخلي الماركتنج او التسويق بتاعك على الانستجرام بتنقله لمستوى تاني احترافي، هيبقى احسن من اي حد في نفس المجال. طيب تعالى كده نفتح اي قالب من الموجودين هنا. واحد زي دوت مثلا انا شفته وعجبني وعايز اعمله اخده مثلا او اعمله ريل عندي على الانستجرام بتاعي. حاجه زي كده مثلا هتلاقي فيه التكست اللي في الموجود في الفيديو هنا، هتلاقي كل التكست موجوده هنا على الجنب تعدل فيها وفي الوانها وفي انواع الخطوط براحتك خالص. وعلى الجزء اللي على اليمين هنا لو انت عايز تضيف اي اوديو تراك من المكتبه بتاعه الاوديو تراك اللي على بلايسيت تقدر تغير فيها بالشكل اللي انت عايزه. لو مش عايز وحابب تضيفها بعدين مفيش مشاكل، كل اللي عليك انك تشيل العلامه ديت وهي مش هيطلع لك اي صوت في الفيديو. بالنسبه بقى للالوان اللي مستعمله في الفيديو هتلاقيها موجوده عندك هنا على اليمين، تقدر تعدل فيها زي ما انت عايز. طيب مثلا لو احنا شفنا الفيديو دوت هنلاقي فيه صوره واحده مثلا هنا لابسه تي شيرت وبتعمل عرض للموقف او للتيشيرت هي لابساه. طب انا مثلا مش عايز الصوره دي وعايز اعرض بقى منتجاتي، هاجي هنا هلاقي في جزء عندي هنا مكتوب اللي هو ابلود ايمج اور فيديو. تقدر تعمل ابلود للايمج او الفيديو وتغيره بالصوره اللي معروضه هنا في الفيديو ده. وطبعا بما اني على بلايسيت اقدر اعمل الموك اب اللي انا عايزه او صوره الموديل اللي انا عايزها بالتصميم بتاعي على المنتج اللي انا عايزه، وبعد كده اقدر ارفعه هنا. طب تعال نشوف ازاي. ارجع تاني على اول الموقع واضغط على فري تمبلتس، وبعد كده باجي ادور على المنتج اللي انا عايز اخده او اعمل له على الموك اب. يعني مثلا لو انا عايز ادور على هودي او اللي هو السويتشيرت، هاجي اختار الهوديز او الهودي بول اوفر هنا واختار الموك اب او الصوره اللي انا عايزها. طب لو انا عايز تي شيرت اقدر الاقي هنا برضو موك ابس لتي شيرتس اقدر احط عليها التصميم بتاعي وبعد كده اعرضها. فلنفترض بقى ان انا اخترت تي شيرت وعايز اشوف اختار انهي صوره. مبدئيا كده الحاجه اللي لازم تاخد بالك منها وانت بتعمل اي ريل ان الصوره او ابعاد الصوره هي ابعاد طوليه، فما تجيش مثلا تختار صوره مثلا بالعرض زي ديت وتحب تعمل عليها ريل عشان هتبقى نصها متاكل او معظم الصوره مش هتبقى واضحه في ابعاد الفيديو. فلو هنيجي نختار صوره هنختار صوره زي دي، صوره طوليه بحيث ان التصميم كله يكون باين. وده طبعا صوره انا اخترتها ورفعت عليها التصميم اللي انا عايزه وغيرت لون التيشيرت بالصوره اللي انا عايزها بحيث ان هي تبقى ماشيه مع التصميم، وهو ده الصوره اللي انا هحطها على الريل او على الفيديو. ارجع بقى تاني على الفيديو او الريل اللي انا اخترته واقوم عامل ابلود ايمج اور فيديو وارفع الصوره اللي انا لسه عاملها. واخد بالي كويس ان وانا برفع الصوره المسافات الفاضيه ديت ما ينفعش تكون طالعه في التصميم، فانا هقعد اكبر في الصوره لحد ما اغطي كل المسافات الفاضيه ديت واحط الصوره بالشكل اللي انا شايفه مناسب. وبعد كده بقوم ضاغط كروب. بعد كده هتلاقي التصميم ظهر هنا مكان الصوره اللي كانت موجوده، هتعمل بلاي اول هنشوف التصميم بالمنظر اللي انت شايفه قدامك دوت.
طبعا انا مش عاجبني الوان الخلفيه ولا الالوان اللي موجوده هنا، فطبعا انا ممكن اجي اتحكم فيها من الجزء اللي على اليمين دوت، اختار الالوان المناسبه للتصميم او للصوره بتاعتي بحيث تظهر بافضل شكل ممكن. وطبعا ما انساش اغير التكست او الكلام المكتوب هنا على الشمال، لان ده طبعا هيكون مهم جدا. طبعا انا عدلت كده على الفيديو بشكل سريع بحيث انا اوريك ان الشكل النهائي للفيديو ممكن يبقى واصل او ممكن يبقى شكله عامل ازاي. هنيجي هنا نشغل، هنيجي نبص مثلا نلاقي الالوان اتغيرت، التكست هنا مكتوب اتغير I need some space مثلا اللي هو اسم التصميم او النيش او المجال اللي انا شغال فيه. كتبت هنا التيشيرت، طبعا انا شغال على تيشيرت، ممكن طبعا اغير اكتب هودي، ممكن اكتب ماج، ممكن اكتب تانك توب، ممكن اكتب اي برودكت طبعا على حسب الصوره الموجوده ورا. وكتبت لهم هنا اللينك بايو، يعني اللينك فوق في البايو لو حد عايز يروح على الموقع. وادي الفيديو كده بقى شكله مرتب وشكله نظيف جدا واحترافي، اي حد هيشوفه عينه هتنجذب بشكل احسن من ان هو يبقى صوره او فيديو عادي على الانستجرام. وبعد كده باجي اعمل فري داونلود فول فيديو، هتقدر تنزل الفيديو ده فور فري، التمبلتس الموجوده او القوالب الموجوده دي فور فري. لو انت عندك اشتراك هنا او لو حابب تشترك على بليست، صدقني موقع قوي جدا جدا، وهتلاقي مكتبه اكبر بقى بكتير من المكتبه المجانيه اللي موجوده. طبعا هتيجي بقى هتلاقي فيديوهات كتيره هنا، مكتبه من التمبلتس واللي بالمناسبه بتتغير كل فتره وفتره. وطبعا هنا هتلاقي منتجات كتير، مجات، هتلاقي مثلا بالمنظر اللي انت شايفه دوت. طبعا مش عشان مج بقى ما تعرضش الا مج، انت ممكن تغير الصوره وتحط تيشرت عادي مفيش فيها اي مشاكل. هتلاقي بقى صور بالمنظر ده او تاثيرات بالمنظر اللي انت شايفه قدامك دوت، تبقى حاجه احترافيه جدا جدا، وهتخلي شكل الانستجرام او الريلز بتاعتك شكلها احترافي، بتجذب العين اكتر من اي حاجه ثانيه. وبكده خلص فيديو النهارده. لو استفدت حاجه بقى من فيديو النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات سوشيال ميديا ماركتنج، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده في الحلقات اللي فاتت او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنتس او تتواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.